بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواتي على قناتي. أتمنى أنه تكونوا كامل بخير وتكونوا هنين وبصحة جيدة، ونرحب كامل بالمشتركات الجدد ونقول لكم شرفتوني ونورتوني. إذا البنات في الفيديو تاع نهار اليوم رايحة نشارك معاكم كيك بالبرتقال وبالكراميل، يجي بزاف بنين. سورتو هذاك الذوق تاع البرتقال والكراميل راح يعطينا ذوق بزاف هايل، راني متأكدة إذا جربتوها راح تعجبكم. إذا أخواتي ما عليكم غير تتبعوا الوصفة للأخير، وإذا عجبتكم تنساوش تضغطوا لي على هذيك الجام وتخليوا لي تعليقاتكم، وفرجة ممتعة للجميع. ما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. إذا البنات بسم الله نبداو على بركة الله. أول حاجة راح نبداو بها اللي هي الكراميل. نحتاجو كاس تاع ماء وكاس تاع سكر وذوق الكراميل. إذا ناخذ هذاك الكاس تاع الماء ندير ملعقة صغيرة تكون معمرة تاع ذوق الكراميل. شوفوا هذا الذوق تاع الكراميل تقدروا تستغناو عليه إذا ما كانش عندكم، إذا كان عندكم ديروه يعني كما تحبوا. نديروا ملعقة صغيرة تكون معمرة، نديروها في هذاك الكاس تاع الماء ونخلطوا. فوالا بعدها نعاود نولي لهذاك الكاس تاع السكر، نجيب كسرونه نفرغ هذاك الكاس تاع السكر في الكسرونه، وندير الكسرونه على النار نقصوا لها، ما نزيدوش للنار بزاف باش ما يتحرق لناش السكر، ونخليو هذاك السكر حتى يبدا يتكرمل في الاطراف. كي نشوفوه بدا يتكرمل في الاطراف نحكموا الكسرونه ونخلطوها، يعني غير الكسرونه ونخلطوه، ما نجيبوش مغرف ولا نخلطوه في السكر، ما نخلطوش فيه كامل، نخلطوه غير بهذه الطريقه كما شفتوا حتى يتكرمل كامل هذاك السكر ويذوب. بعد ما ذاب كامل هذاك السكر كما شفتوا نجيب هذاك الكاس تاع الماء اللي كنت درت فيه ملعقه صغيره تاع ذوق الكراميل، نفرغ ونخليه ثاني، ما نخلطوش كامل فيه حتى يذوب كامل. هنايا بعد ما كان ذاب نستعمل ملعقه تاع العود، كيبقاو هذوك التكتلات تاع السكر نستعمل ملعقه تاع العود ونخلط حتى يذوبوا. وهنايا بعد ما كانوا ذابوا نخلي الكراميل تاعي تغلي مليح باش تثقل، لانه الكراميل تاعنا نسحقوها لازم تكون ثقيله ما لازمش تكون خفيفه. نخليه يغلي، كل ما راح يغلي كل ما راح تثقل هذيك الكراميل، وما نزيدوش النار باش ما تتحرقش، لانه اذا تحرقت راح تجي فيها المروريه هذيك الكراميل. بعدها نعاود نولي لهنايا الحبه تاع البرتقال، ناخذ حبه تاع برتقال نكون غسلتها ونقطعها بشكل شرائح كما راكم تشوفوا هكا على شكل دوائر. ما راحش تسحقوا حبه كامل، انا بك ديت حبه، نتوما ما راكمش رايحين تحتاجوا حبه كامل. صدقوني يا البنات هذا الكيك يجي فيه واحد البنه، سورتو لعشاق البرتقال راح تعجبهم بالبزاف. بعد ما قطعتهم على شكل شرائح، كل واحده نقسمها في النص كما راكم تشوفوا، وكنقطعوا هذوك الدوائر ما نقطعوهمش خشان بزاف. فوالا بعدها هنايا البنات جبت المول تاعي، كنت دهنته بالمارغرين وغبرته بالفارينه، كنت درت فيه ورقه طهي كما راكم تشوفوا، درته من تحت، ديروا غير من تحت. بعدها حطوا فوق هذوك الشرائح تاع البرتقال هكا نستفهم نحطهم، نسقم الشكل تاعهم، راح يجي الشكل تاع هذا الكيك بزاف شباب. بعدها نعاود نولي نجيب الكراميل تاعي بعد ما كنت حضرتها. شوفوا هنا كيف ثقالت كما راكم تشوفوا معايا، لانه خليتها تغلي مليح، هي كل ما راح تغلي كل ما راح تثقل. وحنا الكراميل تاعنا لازم تكون ثقيله ما لازمش تكون خفيفه، باش من بعد كي نفرغوا هذاك الخليط تاع العجينه من الفوق ما تطلعش. هكا نفرغها كامل
ونحضروا العجينه تاعنا. بسم الله. واش راح نحتاجوا فيها؟ نحتاجوا نص كاس تاع زيت، نص كاس تاع حليب يكون دافي، ونص كاس تاع سكر، وكاس تاع فارينه، كيس تاع خميره تاع الحلويات، زوج حبات تاع بيض، ومبشور البرتقال. اذا في ريسيبيون ندير هذوك زوج حبات تاع البيض لازم يكونوا بدرجه حراره المطبخ، نكونوا ديجا جبدناهم من قبل، لازمش يكونوا باردين. ندير الحبه الاولى، ونزيد الحبه الثانيه. صدقوني يا البنات هذه الوصفه بزاف سهله، يعني ما راكمش رايحين تحتاجوا باتور ولا غير بلافوي. ضفت هنا نص كاس تاع زيت ونص كاس تاع حليب. الحليب لازم يكون دافي، ما لازمش يكون بارد، ومامتو ما لازمش يكون سخون. ونجيب لافوي تاعي ونخلط. غير بلافوي راح تجيكم ناجحه وتجيكم خفيفه بلا ما تحتاجوا كامل الباتور. كما راكم تشوفوا بزاف سهله، تحضروها غير في 5 دقائق، ما راحش تدي معكم وقت بزاف. تقدروا ديروا هذا الكيك ككيك يومي للاطفال، يعني يشربوا به قهوه قبل ما يروحوا يقراو. بعد ما خلطت مليح هذاك البيض والزيت والحليب، نضيف هنا نص كاس تاع سكر ومبشور البرتقال، بما انه الكيك تاعنا راح يكون بذوق البرتقال. ونخلط هذاك السكر مليح باش يذوب. نفس الشيء غير بلافوي. نكمل نحضر خليط تاع العجينه تاعي. نخلطه مليح حتى نشوف هذاك السكر ذاب كامل. بعدها نجيب كاس تاع فارينه. بالنسبه للكاس اللي راني نستعمل فيه الحجم تاعو 220 مليلتر. نجيب هنا كاس تاع فارينه ونغربل هذيك الفارينه، نغربلوها باش يجي الكيك تاعنا خفيف. فوالا ونخلطو. لكن قبلها نضيفو كيس تاع خميره الحلويات ثاني، نغربلوها ونخلطو. نخلطو مليح باش ما يبقاوناش هذوك التكتلات تاع الفارينه. وهنا البنات انا بعد ما كنت ضفت هذاك الكاس تاع الفارينه، ضفت ملعقه كبيره تاع فارينه غربلتها، لانه الخليط جاني شويه خفيف. لكن الكاميرا كانت متوقفه. لكن نتوما يعني على حسب نوعيه الفارينه اللي تستخدموها. انا مرات تدي لي كاس، وهذه المره دات لي كاس وزدت مغرف تاع فارينه، اذا اكثر من كاس. هذا على حسب النوعيه تاع الفارينه، باسكو مرات كاين فارينه اللي تتشرب وكاين اللي لا. وانتوما لازم الخليط تاعكم ما يكونش ثقيل بزاف، وفي نفس الوقت ما لازمش يكون خفيف. لازم كي تشكلوا رقم 8 يتشكل معاكم. بعدها نفرغوا في المول. في نفس الوقت الفرن تاعي راه شاعل. الفرن لازم يكون سخون، كونوا ديجا شعلناه من قبل. ونديروا الكيك تاعنا يطيب على درجه حراره 160. ما نزيدوش النار بزاف باش ما يتحرقناش من التحت وتتحرق هذيك الكراميل. بعد ما يطيب من التحت نشعلوا ليه من الفوق يتحمر ونخرجوه. انا هنايا بعد ما كان طاب كنت خليته يبرد. بعد ما كان طاب وخليته برد مليح نحيه من المول. شوفوا راح يتنحى معاكم بكل سهوله، ما تخافوش يسقلكم ولا. نتوما ما عليكم غير ديروا ورق تاع الطهي هذاك في الاول من تحت، وتدهنوا المول تاعكم بالمارغرين وبالثان ديروا له الفارينه، وتنحيو كما هذيك الفارينه الزايده بعد ما ديروا الفارينه في المول. وهنا يا اخواتي انا راح ندير له تزيين خفيف. شوفوا نتوما كيما تحبوا تخليوه هكذا، ولا تحبوا ديروا له هذا التزيين، يعني لكم الاختيار. تقدروا تستغنوا كامل على هذا التزيين. انا فقط باش يكون الشكل تاعو شباب هكا. راح نزينه بالنوات كوكو في الاطراف. انا حبيت نشارك معكم هذا الوصفه، يعني الوقت اللي راهي متوفره البرتقال مع من الاسعار تاعها ما راهيش غاليه، يعني راهي في اسعار في المتناول الجميع.
هذاك حبيت نشارك معاكم هذا الوصفة، سورتو كي تكون عندك في الدار يعني تحيري واش ديري بها، تحبي ديري بها وصفات، جربي هذه الوصفة راني متأكدة انه راح تعجبك بزاف. يعني هذاك الذوق تاع البرتقال والكراميل راح يعطينا ذوق بزاف هايل. نقطعها معاكم باه تشوفوا، صدقوني يا البنات تجي بزاف خفيفة. فوالا نقطعها معاكم بعد ما كملت التزيين تاعها يعني في شكلها النهائي. نقرب لكم وحده باه تشوفوا. اذا اخواتي كانت هذه وصفتنا لنهار اليوم، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم لانه بزاف سهله وما تديش الوقت كامل ومكوناتها جد بسيطه. اذا البنات اذا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تخليوا لي تعليقاتكم، تضغطوا لي على هذيك الجام، والى الملتقى في فيديو اخر مع وصفات اخرى. دمتم في رعايه الله وحفظه، مع يا السلامه. ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر.